أهلا بيكم. معاكم دكتور أحمد الشيمي في حلقة جديدة من حلقات زيارة إلى المتحف المصري. أحاول من خلال هذه الحلقات أن أنقل للجيل الحالي ما كتبوا أجدادنا المصريين القدماء على التماثيل والجداريات، وذلك عن حياتهم اليومية وما تتضمنه من عادات وعقائد وأفكار ومبادئ. هذه هي الحلقة رقم 22، وفي هذه الحلقة سوف نقدم إلى السادة المشاهدين لوحة سنوسرت الثالث منتو حتب الرابع الثاني. وهذه اللوحة موجودة في المتحف المصري بالتحرير في الدور الأرضي بقاعة الدولة الوسطى تحت رقم 38655. هنا شايفين رمز معبودتي الوجه القبلي والبحري نخبة واجد. تعلو اللوحة تحت سماء تملأها النجوم. السطر الأول بعد الشكل العلوي نجده إنه بيقول: بحدتي نترعا سبشوتي نبت ريو، ومعناها حورس المنتمي إلى قرص الشمس المجنح. بحدتي الرب العظيم ذو الريش المتعددة الألوان، سيد سماء الخالق. السطر الثاني بيقول: عنخ رنحر نتر خبروه رنبتي نتري مسود رنحر نبوه خبرو رن سوبيتي خع كاورع رن سارع سي انوسرت. دي عن خواص جت، ومعناها يحيى صاحب اللقب الحوري، وهو مظهر الربوبية، صاحب اللقب النبتي رب المواليد، صاحب لقب حورس الذهبي الظاهر، صاحب لقب مصر السفلى والعليا إشراقة أرواح رع، صاحب لقب ابن رع الرجل القوي يعطى الحياة والحكم إلى الأبد. أمام سنوسرت نجد نقش بيقول: حوت ونوت ري ودحوه، أي مد الذراع لساعات عند مائدة القرابين. سارع إن ريت إف، ومعناه ابن رع من جسده، الرجل القوي عاش إلى الأبد. كانسو عنخ رنحر نتر خبروه، روح الملك الحية
لقب الحوري مظهر الربوبية. وأمام منتو، الشكل اللي بيمثل منتو حتب الثاني، بنجد نفرنتر نبتوي نبحابة رع دي عن خجت، أي الرباني الطيب سيد الأرضين، اسمه نبحابة رع، أي سيد المتحكم في دفة رع. منتو حتب الثاني عاش إلى الأبد. وعلى الناحية التانية من الشكل نجد التالي: نجد في اللوحة إن سنوسرت الثالث يقدم القرابين إلى منتو حتب الثاني. منتو حتب الثاني من الأسرة 11، وحكم مصر في الفترة من 2055 إلى 2004 قبل الميلاد. أما سنوسرت الثالث فهو من الأسرة 12، وحكم مصر في الفترة من 1870 إلى 1831 قبل الميلاد. نجد في الناحية التانية من اللوحة برضو أمام الشكل اللي بيمثل سنوسرت، وهنا قدامه آمون. سنوسرت الكلام اللي مكتوب قدامه: حوت ونود ره والحوت، يعني الخفقان ساعات عند مائدة القرابين، إشارة إلى حورس وهو يطير ويرفرف بجناحيه. برنحر نبو خبر قاع كاورع دي عن خجت. هنا نجد لقب حورس الذهبي، معناه الظاهر، إشراقة أرواح رع عاش إلى الأبد. قاع نسو عنخ رنحر نتر خبروه، أي روح الملك الحية. اللقب الحوري هو مظهر الربوبية. وأمام آمون نجد النص الآتي: لمن رع نب إيروت مر خنتي إبتسوت، يعني آمون رع سيد الأفعال المحبوب أمام معبد الكرنك، إمام معبد الكرنك. ونجد في هذه اللوحة أن سنوسرت الثالث بيقدم القرابين إلى آمون رع. السطور التالية تتكلم عن التالي: عنخ جدواس نب
رودوي نفر نتر بن دوور خيت نبعنخ سن رعنب، يعني معطي الحياة والاستقرار والحكم، سيد الخطى، هذا الرباني الطيب، معبود الجماهير، سيد حياتهم اليومية. ريئف ححسد حبوه، ريئف محور، أي يعمل الكثير من أعياد سد، أعماله يملأها العظمة. الأعمدة بقى اللي تلي هذه السطور هنجد فيها رن حر، خبر نتر، رن نبتي، مسود نتر، رن حر نبو خبر، رن سوبيتي خاع كورع عن خجل. وهي بتصف صاحب هذه اللوحة بأن لقبه الحوري هو مظهر الربوبية أو مظهر الربوبية. اللقب النبتي هو رب المواليد. لقب حورس الذهبي هو الظاهر. واللقب النسوبيتي لملك مصر السفلى والعليا إشراقة أرواح رب. وجه نسو نحم نتر، ونوتي حوت نتر إمن رمس نت، أي الأمر الملكي إلى نبيء وفلكيين معبد أمون، وناس معبد كرنك اللي هتيجي في السطر الذي يليه. رمس نت إمن إم إبت سوت، غري حبو وعبو فنتي وشو، أي الناس المنتمين لآمون في معبد الكرنك، والكهنة المرتلون، والكهنة المطهرون، والمستأجرون. ونود حوت ندر نت، رن صوبيتي نب حابت رع مع خروق انت نب حابت رع، وفلكيين معبد الملك المرحوم نب حابت رع، وهو منتو حتب الثاني، في مكان نب حابت رع منتو حتب الثاني. يوجو إنحم سمنت نتر حتبو النسوبيتي نبحابت رع مع خروئم. وهنا بيأمرهم بإقامة لوحة تجسيد وقرابين إلهية إلى المرحوم ملك مصر العليا والسفلى نبحابت رع، أي منتو حتب الثاني، وذلك في ت باوت حنقت ينبسو النتر حتبو اف، أي ويقدموا قربان يتكون من 50 من الخبز
وخمسين من الأرغفة وبيرة، وذلك من التي تطهى للقرابين الإلهية. إمنيت رعنب محاو ونود، أي ومن القرابين اليومية والطعام الذي، بعد كده في علامة غير واضحة في آخر العمود. نسو حوت نتر هيمن ترعمج حنقة ستا سبدي، أي ويقدم أيضا من حصة القرابين خبز اليوم العاشر لمعبد آمون، وبيرة وخمرة من النوع القوي. إمينيت رعنب محاو ونود، ومعناه ويقدم أيضا من القرابين اليومية ومن الطعام الذي، وبعدين يليها علامة أيضا غير واضحة. عن ردت مع إن إف آشرت نت يوف خفت ري رعمج سشم شا ماحج إم، ومعناها كل القرابين السابقة فضلا عن ما يوضع ويحضر له، وأيضا يقدم لحم مشوي في اليوم العاشر، إحضار خنزير وغزالة فيه، حوت نتر نت إيمن نب نسوت طاوي خنتي إبت سوت نحم، ومعناه الكلام دوت هيتم في معبد آمون سيد عروش الأرضين إمام معبد الكرنك، وبعدين في علامتين غير واضحين حول المتجسد. إن مروت سروج با نتقت نسوبيتي لبحابة رع مع خروج، يعني هيقدموا القرابين ديت من أجل تقوية الأب المغفور له ملك مصر العليا والسفلى نبحابة رع منتو حتوب الثاني. إير نف نبكاورع دي عن جد واص سنب أو إب إف ستحر ميرع جد، ومعناها الذي قام بهذا العمل لمنتحتب الثاني هو نبكاورع اللي هو سنوسرت الثالث، يعطى الحياة والاستقرار والحكم والصحة والسعادة والسلطة مثل رع إلى الأبد. وبكده نبقى وصلنا لنهاية حلقة النهاردة، وإلى اللقاء في حلقة أخرى من حلقات زيارة إلى المتحف المصري. إلى اللقاء.